الشباب جيسبر تكونوا كلكم مزيانين واموركم كلها مزيان ومستعدين تاخذوا معنا واحد لافونتور جديده اللي غنحاولوا ناخذوها على لاكتواريا. يعني شنو هو هذا الدومين هذا؟ بيان سور هذا الدومين هذا معروف بزاف مي في المغرب قليل اللي كيعرفوه. دونك سي بور سا لوبجيكتيف ديال هاد الفيديو ديالنا ان شاء الله غادي نعرفوا هذا الدومين. يلا نبداو على بركه الله. ليتس جو. كيسكو لاكتواريا؟ لاكتواريا بالنسبه لينا هو واحد الدومين اللي كبير بزاف ولكن ما معروفش بزاف في المغرب. دونك كما قلنا ان الهدف من هذا الفيديو اللي كندير انا ان شاء الله هو نحاول نعرفوا لاكتواريا بالنسبه للمغاربه، لذلك غادي نحاول نهضر شويه بالدارجه. دونك حاولوا تستحملوني ان شاء الله ديغون هاد 5 مينوت ديال هذا الفيديو هذا اللي غنحاول نهضر عليها اون بغيف على لاكتواريا. الوغ باش نبداو غادي نحطو البلانين ديال كيفاش غادي نتريتيو هذا الدومين ان شاء الله. اولا كما قلنا غادي نبداو ان شاء الله بالفرق ما بين اكتوير و اكتواريا، و بوي غادي ندوزو لي ديفيرونت فورماسيون اللي كيخليوك تاخذ ديبلوم ولا لو تيتر دان اكتوير. دابا باش نتريتيو اكتواريا غادي ندوزو على 3 بوين. هاد لي بوين هادو اول بوين هي لو مو اكتوير عنده بزاف ديال المعاني وهي واحد الميتيي اللي معروفه بارتو، وبالنسبه لا ماجوريتي ديال لي زاكتوير فين كيخدموا لي زاسيرونس. دونك باش نناقشوا كل بوين غادي ندوزو على كل بوين وحده بوحده. اولا كما قلنا كلمه اكتوير عندها بزاف ديال المعاني. اولا اصل هذه الكلمه هذه لاتيني، يعني كونطابل ولا ريداكتور دي ليفر دي كونت اللي هي اكتا باللاتينيه. وبنبانت هذه الكلمه هذه حتى ل 18 سيكل وجات من التسميه بالانجلي اكتواري. لو ديكسيونير العروس كيديفينيها بان لاكتوير هو داك سبيسياليست اللي كيدير دي كالكول ستاتيستيك pour les compagnies d'assurance. اما بالنسبه للكنديين كيعرفوا ان اكتوير هو داك سبيسياليست اللي كيدير لاناليز و تريتمون ديال لي زامباكت فينانسيي دو ريسك. كلمه اكتوير الصراحه خصك تعرف 3 رياليتي عليها: ان تيتر، اون فورماسيون، ان ميتي. ان تيتر في لا فرنسا 4 ستركتور اللي كيعطيو هاد لو تيتر داكتوير. كاينه اون اسوسياسيون l'Institut des actuaires français وكاينين 3 زيكول. كاينه l'ISFA qui dépend de l'université de Lyon وكاينه l'université de Louis Pasteur وكاينه لوريا. une formation كاينين دي انستيتوي اللي كيقريو وكيفورميو لاكتواريا مي ما كيعطيوش لو تيتر. بار اكزومبل هاد الانستيتوي هادي انستيتوي سوبيريور اكتواريال ابليكي ولا ليكول ناسيونال داسيرونس. ميتي ولا بزاف ديال لي ميتي اللي كيديروا ليفالياسيون دي ريسك. ونفرقوا ما بين لي زاكتيفيتي داكتوير اللي كتطلب مجهود كبير خصوصا في لا كرياسيون دي موديل ماتيماتيك و لي زاكتيفيتي داكتواريا اللي كيهتموا غير بالتاطير ديال لي زاكتوير. يعني لي زاكتيفيتي داكتواريا كيهتموا غير بالتاطير ديال لي زاكتوير، سيتادير كيعطيهم لا فورماسيون نيسيسير pour devenir actuaire. Le nord américain كيستعملوا parfois l'expression ingénieur en assurance ou architecte financier باش يعبروا على le titre et le métier en même temps ديال l'actuaire. يعني باش يعرفوا en même temps، يعني مثلا le titre و le métier يجمعوا بيناتهم بجوج كيسميوها ingénieur en assurance. باش نفهموا مزيان لي ميتي داكتواريا دون لي كومباني داسيرونس، سوا كان عنده تيتر داكتوير ولا لا. دونك دابا ولينا كنشوفوا الفرق بين تيتر ديبلوم
فورماسيون ميتي. دونك كاين الفرق. دونك باش نفهموا هاد لي ميتي د لاكتواريا، سواء هاد السيد اللي كيدير هاد لي ميتي اكتوير ولا لا. في لي ميتي د لاكتواريا لي زاكتيفيتي كيكونوا ليي لاناليز و التريتمون ديال لي زامباكت فينانسي دو ريسك. اما بالنسبه للاكتوير هو داك البيرسون اللي كيكون كينتمي لي زاسوسياسيون اللي كيعطيو لو تيتر داكتوير، سواء يكون كيدير لي ميتي د لاكتواريا ولا لا. يعني يقدر يكون غير كيدير لا جيستيون. نفس الشيء بالنسبه للدبلوم داكتوير اللي كيكون عند لي زاسوسياسيون اللي كيعطيو ديما لو تيتر. مي الدبلوم داكتواريا هذا كيجمع كاع اللي كيديروا لي زاكتيفيتي داكتواريا، يعني دي فورماسيون. اما بالنسبه لو تيتر اكتوير غادي نشوفوا من بعد ان شاء الله لي ديفيرونت فورماسيون اللي كيخليونا نشدو لو ديبلوم داكتواريا، كيفاش يمكن لي من ديبلوم داكتواريا يكون عندي ديبلوم داكتوير. جيسبر تكونوا فهمتوا شنو هو الفرق بين اكتوير واكتواريا. باش نعطيو واحد ريزومي خفيف ظريف، لاكتواريا هي ديك لا فورماسيون اللي كتمكننا سواء نخدمو دي ميتي في لاكتواريا، سيتادير نقدروا نديرو نتريتيو ولا اناليزيو لي زامباكت فينانسي دو ريسك، سواء غنخدمو بهذا لو ديبلوم هذا ولا بيان سور نخدمو بالديبلوم داكتوير. غادي نغومبليو لي كونديسيون بور باسي واحد ليكزامان ولا اون فورماسيون اخرى زايده على ديك الفورماسيون اللي عطاتك ديبلوم داكتواريا باش تكون عندك لو تيتر داكتوير. دابا كنشكركم على جزيل الشكر بعد انكم تبعتوا معنا وانكم استفدتوا. دونك حاولنا في هذا الفيديو هذا نطرقوا لجوج حوايج، انه نعرفوا بلاكتوير ولاكتواريا. مي دابا ان شاء الله في لي فيديو الاخرين غادي نشوفوا علاش هي الي ريكوني بارتو، سيتادير علاش معروفه بزاف في لا فرانس، خصوصا لانه حنا هاد لي فيديو ديالنا ان شاء الله كلهم غادي يتريتيو بالكا ديال لا فرانس. مي ابري ان شاء الله غادي نديرو لو ماروك، وغادي نشوفوا علاش لي زاكتوير بزاف كل لي زاكتوير كاملين كيخدموا في لي زاسيورونس، يعني لا بليبار ديالهم كيخدموا في لي زاسيورونس. وابري غادي نشوفوا لي ديفيرونت فورماسيون qui nous permet d'avoir le titre d'actuaria ou la d'actuaire.